إذا تعاني من السعال، سواء كان جديداً أو مستمراً، لدي علاج منزلي رائع لمشاركته في هذا الفيديو. هذا الحل قوي لدرجة أنه سيخفف بسرعة حتى أكثر أنواع السعال عناداً. العلاج الذي سأعرضه عليك يعمل بشكل جيد لكل من السعال الجاف والبلغمي. إذا كنت قد سئمت من الأدوية المختلفة أو شربت السعال، جرب هذا العلاج. أعدك بأنك لن تشعر بخيبة أمل، وسترى نتائج مذهلة. أصدقائي، علاج السعال الذي نصنعه اليوم مناسب للكبار والأطفال. ستحتاج فقط إلى 5 مكونات لصنعه، وكلها موجودة بسهولة في مطبخك. المكون الأول هو الفلفل الأسود. له خصائص طاردة للبلغم. الطاردات تساعد على ترقيق وإزالة المخاط العالق في مجاري الهواء، وتنظيف ممرات التنفس، ومكافحة العدوى، وتقليل السعال. المكون الثاني هو الحبة السوداء. إنها جيدة لجميع أنواع مشاكل التنفس. تساعد في السعال الجاف والبلغمي عن طريق إرخاء مجاري الهواء. غالباً، مع السعال طويل الأمد، تضيق مجاري الهواء. تخفف الحبة السوداء هذا، مما يسهل التنفس ويقلل السعال. المكون الثالث هو الأجوين بذور الكروية. إنه رائع لتخفيف احتقان الصدر وعلاج السعال ونزلات البرد. بعد ذلك، ستحتاج إلى الهيل الأخضر أو الصغير. له خصائص تساعد على مكافحة التهابات الحلق، وتهدئة الصدر، وتنظيف البلغم، وتوفير راحة كبيرة من السعال ونزلات البرد. أخيراً، المكون الخامس هو الزنجبيل. له خصائص مضادة للالتهابات تساعد على تخفيف احتقان الصدر، ومكافحة التهابات الحلق، وتقليل التهاب الرئة، وتهدئة مجاري الهواء، وتنظيف بلغم الحلق، والمساعدة في مختلف مشاكل التنفس. لصنع هذا العلاج، ستحتاج إلى 4 ملعقة صغيرة من مسحوق الفلفل الأسود، 4 ملعقة صغيرة من الحبة السوداء، 1 ملعقة صغيرة من الأجوين، 4 ملاعق صغيرة من الزنجبيل، من 4 إلى 5 حبات هيل صغيرة مع إزالة البذور. امزج هذه المكونات جيداً، ثم خذ 5 ملاعق كبيرة من الججري. ضع الججري في مقلاة غير لاصقة وأضف القليل من الماء. ضعها على الموقد على نار منخفضة. عندما يذوب الججري، أضف جميع المكونات التي خلطتها للتو. أطهي هذا الخليط لفترة وجيزة لتجنب المرارة. عندما يذوب الججري، أضف جميع المكونات واتركها على نار هادئة لمدة من 1 إلى 2 دقيقة فقط. تناول هذا العلاج مرتين يومياً، نصف ملعقة صغيرة في الصباح ونصف قبل النوم. توقيت الجرعة الصباحية مرن، ولكن تناول الجرعة المسائية قبل النوم مباشرة. استخدم دائما الماء الدافئ عند تناوله. بعد التناول، تجنب الأطعمة الباردة أو الحامضة ولا تدخن. للسعال شديد، استخدمه حسب الحاجة. ستلاحظ تخفيف السعال في غضون 10 دقائق. للسعال المزمن، استخدمه لمدة من 3 إلى 7 أيام. يجب أن يحدث تحسن ملحوظ خلال هذه الفترة. للسعال الشديد أو المستمر جداً، واصل الاستخدام لمدة تصل إلى 21 يوماً أو شهر. الاستخدام الممتد آمن. هذا العلاج مناسب للأطفال فوق سن 10 سنوات. للأعمار بين من 10 إلى 16 سنة، قلل الجرعة إلى النصف لتصبح 4 ملعقة صغيرة. آمل أن تجد هذا الفيديو مفيداً وأن يساعدك هذا العلاج في تخفيف السعال. إذا أعجبك، يرجى المشاركة والإعجاب والاشتراك إذا كان جديداً على قناتنا، وسأعود بعلاج رائع آخر في فيديو قادم. حتى ذلك الحين، اعتني بنفسك، واستمر في الابتسام والضحك وتعلم شيء جديد كل يوم.